अब मैं अरबी ज़ुबान में एक मुकालमा है, यानी जिसको अरबी ज़ुबान में हिवार कहा जाता है और इंग्लिश में कन्वर्सेशन कहा जाता है, वो कुरानी मालूमात पर मुश्तमिल है। यानी कुरान में कितनी सूरतें हैं, कितनी दफ़ा लफ्ज़ करीम रहमान का ज़िक्र आया है, लफ्ज़ अल्लाह का ज़िक्र कितने आया है, एक कुरानी मालूमात है, लेकिन वो है अरबी ज़ुबान में। तो उसको पेश करने के लिए मैं तालिब इल्म ज़ैद से दरख्वास्त करूँगा कि वह अपने साथियों के साथ तशरीफ़ लाएँ, ज़ैद, मोहम्मद, अब्दुल्ला और साजिद। السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. عرف بنفسك أيها المتسابق الأول. اسمي محمد عبد الله بن عبد البصير، أدرس بقسم التحفيظ وحفظت 5 أجزاء من القرآن الكريم. طيب، أيها المتسابق الثاني، عليك أن تعرف نفسك. اسمي ساجد بن محمد حكيم، أدرس بقسم التحفيظ وحفظت 5 أجزاء من القرآن الكريم. أيها المستمعون الكرام، هذه مسابقة ممتعة بين الطالبين عن معلومات القرآن الكريم، ونريد منكم الاستماع، وها نقدمها إلى معاليكم. أيها المتسابقان، هل أنتما مستعدان لتقديمها إلى مستمعيكما؟ نعم بالتأكيد. نصركم الله. إذن نبدأ المسابقة، وأريد منكم الإجابات الصحيحة عن الأسئلة القادمة نوبة بعد نوبة. أولاً، إليك الأسئلة أيها المتسابق الأول. السؤال الأول: كم مرة ورد اسم الله الرحمن في القرآن الكريم؟ ورد 57 مرة. جيد، جوابك صحيح. السؤال الثاني: ما وقود النار؟ الناس والحجارة. أحسنت. السؤال الثالث: ما الشاهد والمشهود في القرآن الكريم؟ الشاهد يوم الجمعة والمشهود يوم عرفة. رائع، جواب ممتاز. السؤال الرابع: كم سورة في القرآن الكريم؟ 114 سورة. السؤال الخامس: ما اسم الخط المكتوب به القرآن الكريم؟ الخط العثماني. ممتاز، إجابة جيدة. السؤال السادس: أي سورة نزلت كاملة في المرة الواحدة؟ سورة المدثر. السؤال السابع: من أول من جمع القرآن الكريم؟ أبو بكر الصديق رضي الله عنه. السؤال السابع: من أول من نسخ القرآن في مصحف؟ عثمان بن عفان رضي الله عنه. السؤال التاسع: من الأعمى المذكور في قوله تعالى أن جاءه الأعمى؟ عبد الله بن مكتوم رضي الله عنه. جواب ممتاز. السؤال العاشر: من الصحابي الذي ورد اسمه في القرآن الكريم؟ زيد بن حارثة رضي الله عنه. يا لها من بطل، أجبت صحيحا على جميع الأسئلة. لقد انتهى دور المتسابق الأول، والآن جاء دور المتسابق الثاني، وإليك الأسئلة أيها المتسابق الثاني. السؤال الأول: ما هي السورة التي تسمى سنام القرآن؟ هي سورة البقرة. أحسنت. السؤال الثاني: من أول من سمى القرآن مصحفا؟ أبو بكر الصديق رضي الله عنه. رائع، جواب ممتاز. السؤال الثالث: ما الشجرة التي جلست تحتها مريم عليها السلام؟ النخلة. السؤال الرابع: ما الشجرة التي تنبت في جهنم؟ شجرة الزقوم. السؤال الخامس:
ما هي السورة التي تسمى سورة النساء الصغرى؟ هي سورة الطلاق. جواب ممتاز. السؤال السادس: ما هي السورة التي حث النبي صلى الله عليه وسلم النساء على تعليمها؟ هي سورة النور. السؤال السابع: ما هي السورة التي عدد آياتها نفس عدد أسماء الله الحسنى؟ هي سورة الحجر. السؤال الثامن: كم مرة ذكر اسم محمد صلى الله عليه وسلم في القرآن الكريم؟ ذكر 4 مرات. السؤال التاسع: كم مرة تم جمع القرآن الكريم؟ تم جمعه 3 مرات. الأولى في عهد النبي صلى الله عليه وسلم، الثانية في عهد أبي بكر الصديق رضي الله عنه، الثالثة في عهد عثمان بن عفان رضي الله عنه. ممتاز، إجابة جيدة. السؤال العاشر: كم مرة ورد اسم الله المؤمن في القرآن الكريم؟ مرة واحدة في سورة الحشر. أحسنتما، إجاباتكما كلها ممتازة. الله ينصركم ويرزقكما بعلوم نافعة ويجعلكما سببا للخير والنجاح للأمة الإسلامية، خاصة لكل من اشترك في حفلنا المبارك. وأرجو من المستمعين بأنهم قد تمتعوا كثيرا من هذه المسابقة المباركة، ونشكركم على حسن الاستماع والتشجيع. والآن نستأذنكم بالسلام، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. जज़ाकुमुल्लाह। ये थे हमारे वो तलबा जो कुरान करीम के मालूमात अरबी ज़ुबान में एक मुकालमे की सूरत में आप हज़रात के सामने उन्होंने पेश किया। मज़ीद वीडियोस के लिए आप हमारे फेसबुक पेज को लाइक करें और साथ ही हमारे यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब करें ताकि किसी भी नागहानी की सूरत में आपको हमारी वीडियोस बर वक्त मिल सके।